بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. معكم ميرفت ياقوت ادمن جروب كروشيه الاميرات. النهارده باذن الله هنشتغل مع بعض هافوت او لاكلوك او سليبر من الكروشيه. شكله حلو جدا وغرزته جميلة ومميزة. السليبر عبارة عن قطعة واحدة وشغله سهل خالص وبسيط، وان شاء الله مع الشرح هتلاقيه سهل جدا حتى لو انت لسه مبتدئة. السليبر ده كان نزل السنة اللي فاتت على انستجرام، وكان في بنات كتير سألوا على الطريقة، وهو ملوش لا فيديو أجنبي ولا فيديو عربي. أنا اشتغلته بمجرد النظر للصورة كده، واستعنت كمان ببعض الصور من البحث عن اسم صاحبة الصورة. لقيت حاطة صور ليه من تحت وصور من الجنب، فعرفت الغرز بتشتغل ازاي، شغلها ازاي، واشتغلت زيها بالشكل اللي هتشوفيه ده. السليبر هنا عبارة عن قطعة واحدة. بنشتغل في الأول الرقبة، وبعد كده بنشتغل الغرزة، وبعد كده بنشتغل بغرز الحشو على الطرف الخلفي، وفي الآخر بنشبك برضو الجزئين في بعض بغرز الحشو بالطريقة دي. فبيبقى ده شكله. طريقته سهلة خالص وبسيطة، وإن شاء الله زي ما قلتلك مع الشرح هتلاقيه سهل جدا. انا هنا اشتغلت السليبر لمقاس 37، وممكن كمان يلبس لمقاس 38 و39، لان الغرز هنا بتمط معانا في اللبس. وبرده في اخر الفيديو قايلالك لو حبيتي تكبري او تصغري، ولو الخيط اسمك من كده او ارفع هتعملي ايه. ويفضل ان انت في الاول تتفرجي على اخر دقيقتين ونص في الفيديو لو انت حبيتي تعملي مقاس اقل من كده او اكبر. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ السليبر. وقبل ما نبدأ، لو لسه ما اشتركتيش في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. وكمان يا ريت تدوسي لايك وتكتبي لي كومنت برأيك في الشرح عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد ممكن. يلا بينا نبدأ بإذن الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. السليبر هنا بيبدأ معانا من الرقبة، يعني بنشتغل في الأول الرقبة وبعد كده بنشتغل السليبر بالطريقة اللي هتشوفيها. والرقبة هنا هنشتغلها بغرزة البليسيه اللي هي أعمدة أمامية وأعمدة خلفية. فانت أول حاجة بتشوفي مقاس دوران الجزء ده في الرجل عندك كام سنتي، وبتزودي عليه حوالي 7 سنتي، وبتشتغلي سلسال يكون زوجي يعني من مضاعفات العدد 2. واحنا هنا بنزود 7 سنتي عشان غرزة البليسيه بتكش معانا بعد كده واحنا بنشتغلها، وبيقل معانا عدد السنتي. فعشان يطلع بعد كده المقاس مظبوط معاكي بتزودي حوالي 7 سنتي، ولو عايزة تزودي اكتر وعايزة الرقبة اوسع زودي. انا هنا هشتغل بخيط اليس بيبي سكريم، وهشتغل بإبرة مقاس 2.5 الألومنيوم، وهشتغل لمقاس 37، فهشتغل 70 سلسلة. اما انت عدد السلاسل عندك هيختلف حسب مقاسك وحسب كمان سمك الخيط. يعني لو الخيط سميك هيبقى عدد السلاسل اقل، ولو الخيط رفيع هيبقى اكتر. نبدأ بسم الله. بعد ما قستي وزودتي 7 سنتي كده انت عرفتي خلاص مقاس دوران رقبة السليبر هيبقى كام سنتي. فهتبدأي تشتغلي عدد من السلاسل يكون بنفس الطول ويكون زوجي، وكمان يكون زوجي ويكون لما تيجي تقسميه على 2 يطلع الناتج عندك فردي. تمام، يعني انا هنا هشتغل 70 سلسلة، فلما هاجي اقسم على 2 هيطلع 35. فانت برضو تعملي كده عشان لما نيجي نعمله تقسيمة الغرزة يطلع عدد الأعمدة اللي قبلها نفس عدد الأعمدة اللي بعدها. تمام، فاحنا دلوقتي هنبدأ نشتغل عقدة البداية ونشتغل عدد من السلاسل يكون زوجي، ولما نيجي نقسمه على 2 العدد يطلع فردي. هتشتغلي كده سلسلة وتكوني موسعة ايدك وانت شغالة سلسلة البداية عشان يطلع الشغل معاكي مريح ومظبوط. تشتغلي كده السلسلة التانية كده 3 4 5 6 7، وهتكملي كده لحد ما تشتغلي عدد السلاسل بنفس الطول مقاس الدوران بالسنتي، وانا هكملهم 70 سلسلة وارجع لك. انا كده اشتغلت 70 سلسلة وانت اشتغلتي السلاسل بالمقاس اللي انت شفتيه عندك. تمام، انا هنا هقيس كده عشان اوريكي لما تقيسي هيبقى الشكل عندك ازاي. هيبقى بالشكل ده، يعني هيبقى عندك واسع كده عشان بعد كده لما هنشتغل بغرزة البليسيه هيكش معانا. احنا دلوقتي هنبدأ نشتغل في السطر الأول، فهترتفعي 3 سلاسل 1 2 3، والثلاث سلاسل دول بنعتبرهم عمود، وبكده بقى عدد الأعمدة عندنا هيبقى فردي في السطر الأول. تمام، وبعد كده لما هنيجي نشتغل بغرزة البليسيه فهيبقى عندنا أول عمود في السطر زي آخر عمود. يعني لو أول عمود خلفي هيطلع آخر عمود خلفي، ولو أول عمود أمامي هيطلع آخر عمود أمامي، لأن عدد الأعمدة فردي. تمام، احنا السطر الأول ده كله هنشتغله عبارة عن أعمدة. هتاخدي لفة على الإبرة وهتدخلي على الربع سلسلة. هتدخلي فين بقى؟ احنا عندنا هنا السلسلة ليها طرفين بيبقوا قدامك وطرف بيبقى في النص ورا،
فانت هتدخلي على الطرف اللي في النص ده. تمام. وانت طالما مريحه ايدك وانت بتشتغلي سلسله البدايه هيبقى سهل عليكي تدخلي كده جوه الطرف اللي في النص وتشتغلي عليه العمود. واحنا هنا بنشتغل العمود على الطرف اللي في النص ليه؟ عشان سببين. اول سبب عشان الشغل عندك يبقى من فوق كده شكله شبه العمود زي من تحت. تمام. يعني يبقى الشغل معاكي شكله نضيف. وتاني حاجة عشان يوسع معاكي في اللبس، عشان لو طلع معاكي ضيق يبقى ينفع يوسع. اما لو اشتغلتي على الطرف الامامي ده تمام مش هينفع يوسع معاكي ابدا. فانت ما تستسهليش بقى وتدخلي تشتغلي بالطريقة دي. تدخلي كده على الطرف اللي في النص وبتشتغلي العمود وبتكرري هو لوحده كده بيلف معاكي الشغل وبتلاقي داخله بسهوله جوه الطرف اللي في النص ده. تشتغلي جواه العمود. هتدخلي كده على الطرف اللي في النص وبتشتغلي العمود. وزي ما انت شايفه كده شكل العمود من فوق زي من تحت. هتكرري كده وبتشتغلي لحد اخر السطر. على كل سلسله بتشتغلي عمود وبتشتغلي على الطرف اللي في النص. تمام. هتكملي كده لحد اخر السطر. بعد ما كملتي واشتغلتي على كل سلسلة اشتغلتي عمود بالطريقة دي. وزي ما انت شايفة ده كده شكل العمود من فوق وده كده شكله من تحت. فكده بعد كده هيمط معاكي في اللبس ومش هيبقى زي لما بنشتغل كده سلسال من تحت وبيبقى ضيق معانا وما ينفعش يوسع. احنا كده اشتغلنا السطر الاول عبارة عن اعمدة. اما بعد كده هنشتغل سطور من غرزة البليسيه. انا هشتغل 9 سطور اما انت هتشتغلي حسب ما انت عايزة طول الرقبة. فأول حاجة أول سطر في غرزة البليسيه هترتفعي سلسلتين بس. يبقى عندك بداية السطر بترتفعي سلسلتين 2 ما بترتفعيش 3. تمام. هتلفي الشغل وهنا هنبدأ السطر بإن احنا هنشتغل عمود أمامي. هتدخلي كده على أول عمود يقابلك يعني بتسيبي العمود اللي ارتفعتي فوقيه وبتدخلي على العمود اللي بعده تشتغلي عمود أمامي. بتدخلي كده من ظهر العمود وتطلعي الإبرة بالطريقة دي وبتشتغلي عمود عادي. بتسحبي اللفة وبتاخدي عدد لفته كده على مرتين. تمام. العمود اللي بعده بيبقى خلفي. بتدخلي بقى ازاي؟ بتدخلي الابره كده من ظهر الشغل وبتعديها من قدام العمود وبتطلعيها من الناحيه التانية وبتسحبي اللفه وبتعديها كده وبتاخدي كده لفتين لفتين. يبقى ده العمود الخلفي. هتمشي السطر كله كده عمود امامي واللي بعده خلفي. فهتدخلي على العمود اللي بعده وتشتغلي عليه عمود امامي. بتدخلي الابره بالطريقه دي وبتسحبي اللفه وبتاخدي عدد لفيتها على مرتين. العمود اللي بعده بيبقى خلفي. تدخلي الإبرة وبتعديها من قدام العمود وبتطلعيها كده وبتشدي الخيط بتسحبيه وبتاخدي عدد لفات العمود على مرتين لفتين لفتين. فكده بيبقى عندك عمود أمامي وعمود خلفي. هتمشي السطر كله كده. هتشتغلي بعد ما بتشتغلي العمود الخلفي بتشتغلي على اللي بعده أمامي. مرة خلفي ومرة أمامي وبتكرري كده لحد ما بتوصلي لحد آخر السطر عمود أمامي واللي بعده بيبقى خلفي. بعد ما اشتغلتي لحد آخر السطر اشتغلتي عمود أمامي واللي بعده عمود خلفي. هتلاقي عندك آخر السطر العمود أمامي. تمام. زي أول السطر كده ما كان عندك العمود أمامي. احنا هنا في أول السطر بنرتفع سلسلتين. أما نهاية السطر بتبقى بتشتغلي عمود ما بين سلاسل الارتفاع اللي هما بعد كده هيبقوا سلسلتين وما بين آخر عمود عندك. بتدخلي كده وتشتغلي عمود بلف. تمام. واحنا هنا لما هنشتغل نهاية السطر نشتغل عمود بلفة ونشتغل بداية السطر سلسلتين. فكده هيتوازن معانا الشغل وهيطلع معاكي الشغل مظبوط. ده كده شكل السطر عندك عمود أمامي وعمود خلفي. السطر اللي بعده بترتفعي سلسلتين. يبقى ارتفاع السطر عندك سلسلتين. تمام. هتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل. تمام. انت هنا لما لفيتي الشغل لقيتي العمود اللي قدامك على طول بقى خلفي. كان عندنا اخر واحد امامي. فلما بنلف الشغل بيبقى خلفي. بتشتغلي على الخلفي خلفي وعلى الامامي امامي. كل ما بتلفي الشغل بتشتغلي حسب ما بتلاقي العمود. لقيتيه خلفي فبتشتغلي عليه عمود خلفي. بتدخلي كده من ظهر الشغل وبتشتغلي عمود خلفي واللي بعده بيبقى امامي. بتشتغلي عليه امامي اللي بعده خلفي. فانت هنا كل اللي بتعمليه انك بترتفعي سلسلتين للسطر ولما بتلاقي العمود خلفي بتشتغلي عليه خلفي وبيمشي بقى معاكي السطر على الامامي امامي وعلى الخلفي خلفي. تمام. فانت هتكملي كده لحد اخر السطر على الامامي امامي وعلى الخلفي خلفي. فبيطلع عندك بالشكل ده كده. تمام.
بعد ما قررتي وصلتي لاخر السطر، اخر السطر هتلاقي العمود عندك خلفي زي ما كان اول السطر العمود خلفي، فانت بتدخلي كده ما بين العمود الخلفي وما بين ارتفاع السلاسل وبتشتغلي اخر السطر عمود بلف، وده كده بيبقى الشكل عندك. يبقى انت كده خلاص عرفتي انك هتكرري في السطر ده اللي هو بتشتغلي عمود امامي على العمود الامامي وعمود خلفي على العمود الخلفي كل ما بتلفي الشغل، تمام. واول السطر عندك بيبقى ارتفاع سلسلتين واخره بيبقى عمود بلف. هتكرري كده، انا هكملهم 9 سطور عمود امامي وعمود خلفي وبالسطر الاول، فكده هيبقى عندي 10 سطور. انت هتشتغلي عدد السطور حسب ما انت عايزه طول الرقبه، عايزاهم تكتري سطرين او تقللي سطرين براحتك. انا هكمل كده واجيلك اوريكي الشكل هيبقى ايه. انا كده اشتغلت لحد ما كملوا معايا 10 سطور السطر الاساسي و9 سطور بغرزه البليسي. لما هتيجي تقيسي الجزء ده كده بعد ما اشتغلتي بغرزة العمود الامامي والعمود الخلفي، هتبصي كده وهتلاقيه مظبوط معاكي بالشكل ده، تمام. يعني مش هيبقى بالوسع اللي كنا بادئينه بيه، عشان كده بقولك تزودي عشان لما نشتغل بغرزة البليسيه ويقل معانا يبقى الجزء ده مظبوط. احنا كده اشتغلنا الجزء الاول من الصليبة وكان عبارة عن الرقبة، ودلوقتي هنشتغل في الجزء التاني وهو هيكون الغرزة. والغرزة هنا بنشتغلها بتبقى عندنا في النص، في نص عدد الأعمدة كده، وبنشتغلها على 13 عمود أمامي. فانت أول حاجة بتجيبي 2 من الماركر عشان نعلم على بداية الغرزة وعلى نهايتها. أنا هنا كنت بادئة بعدد سلاسل 70 سلسلة، فلو انت شغالة زي 70 سلسلة هتعلمي زي، أما لو شغالة بعدد سلاسل أكتر هقولك برضو هتعلمي ازاي. اول حاجه هتخلي وش الشغل عندك هو اللي بدايه السطر فيه اعمده اماميه، تمام. يعني هيبقى عندك الاعمده الاماميه هي اللي في الاول كده، وهتعدي عدد الاعمده الاماميه اللي عندك كام. فانا هنا عديت عدد الاعمده الاماميه طلعوا 35 عمود امامي، طرحت منهم 13 وال13 دول هما اللي بنشتغل عليهم الغرزه، فطلع بعد كده 22 عمود. هسيب 11 عمود وبعدين اعلم على الغرزة على 13 عمود، وهيبقى عندي 11 عمود امامي بعد الغرزة، تمام. فهنعد كده مع بعض لو انت شغالة زي، هتعدي كده عمود 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، وعلى العمود رقم 12 هنحط علامة، وده كده هيبقى بداية الغرزة عندي. الغرزة بتتكون من 13 عمود أمامي، فهنعد كده من أول العلامة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. هنحط علامة على العمود ال13، ودي كده هتبقى نهاية الغرزة عندنا، تمام. يبقى ده كده الجزء اللي هنشتغل فيه الغرزة. لما هتيجي تعدي بعد كده هتلاقي عندك 11 عمود أمامي، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وده كده الشكل عندك بعد ما علمنا وبقت الغرزة عندنا في النص بالظبط، تمام. ده عشان انا شغالة 70 سلسلة فسبت 11 عمود امامي وعلمت على 13، وبعدين بقى عندي 11 عمود امامي، يعني عدد الاعمدة الامامية اللي من هنا هي نفس عدد الاعمدة الامامية اللي من الجنب التاني. فانت هتعملي ايه؟ اول حاجه لو انت شغاله بعد السلاسل اكتر او اقل هتعدي عدد الاعمده الاماميه، تمام، وهتشوفيهم كام وهتطرحي منهم 13 اللي هم الغرزه. بعد كده الناتج اللي بيطلع لك بتقسميه على 2، وده بيبقى عدد الاعمده اللي هتبقى قبل الغرزه وعدد الاعمده الاماميه اللي هتبقى بعد الغرزه. فهتسيبي عدد الاعمده وتعلمي على 13 عمود امامي بتوع الغرزه، وبعدين بتسيبي بيبقى عندك عدد الأعمدة هو اللي في الجنب ده في الجنب التاني، تمام. احنا كده هنبدأ نشتغل في الغرزة، والغرزة عندنا تكرار ل4 سطور، هي المفروض تكرار لسطرين 2 بس عشان بتترحل معانا فبيبقى بداية السطور تختلف، فعشان كده بتبقى تكرار ل4 سطور. فانت أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتركبيها على أول العلامة، فبتشيلي العلامة كده وبتحطي الإبرة الأول وبعدين بتشيلي العلامة، وهنشتغل بقى إيه على العمود الأمامي اللي كان عليه العلامة. هتسحبي كده عقدة البداية وهنبدأ نشتغل في الغرزة، وزي ما قلتلك الغرزة عندنا تكرار ل4 سطور. السطر الأول منها بدايته ارتفاع 3 سلاسل باعتبارهم عمود بلفة، وبتشتغلي على نفس العمود الأمامي بتشتغلي عليه عمود بلفة، فبيبقى كده عندك في أول السطر يعتبر عمودين، تمام.
هتاخدي لفة على الإبرة، والمسافة اللي بنسيبها بنسيب عمود أمامي وبنشتغل على اللي بعده، يعني ملكيش دعوة بالخلفي خالص. تمام، بتسيبي عمود أمامي وبتشتغلي على اللي بعده صدفة من 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. تشتغلي كده عمود 2 3 وسلسلتين، وفي نفس المكان على نفس العمود الأمامي بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. يبقى احنا اول السطر اشتغلنا ارتفاع 3 سلاسل عمود، وبعد كده اشتغلنا سيبنا عمود امامي واشتغلنا على اللي بعده صدفة من 3 اعمدة، سلسلتين 3 اعمدة. هتاخدي لفة على الابرة، والمسافة عندك بتسيبي عمود امامي وبتشتغلي على اللي بعده، واللي بعده هتشتغلي عليه غرزة بف من 5 اعمدة. وغرزة البف فكرتها سهلة خالص، ان احنا هنا عندنا غرزة البف من 5 اعمدة، فبناخد اللفة وبنسحب اللفة بتاعت العمود وبنخلي اللفتين على الابرة، بنكرر ده 5 مرات، فبيبقى عندنا 10 لفات على الابرة زائد اللفة الاساسية. هتاخدي لفة على الابرة كده وتدخلي تسيبي العمود وتدخلي على اللي بعده وبتسحبي اللفة وتعلي ايدك كده، فكده بقى عندك لفتين بتوع العمود بتسيبيهم على الابرة وبتكرري. بتاخدي اللفة على الابرة وبتسحبي لفة تاني عمود وبتسيبي اللفتين على الابرة، فبيزيد عندك عدد اللفات وبيبقوا 4 وبتكرري. كده بقى عندك 6 لفات بتوع ال3 أعمدة، وكده بقى عندك 8 بتوع ال4، وكده بقى عندك 10 بتوع ال5. تمام، بتاخدي ال10 لفات كده مع بعض بسحبة واحدة، وبعد كده بتاخدي اللفتين، اللفة الأساسية واللفة اللي سحبتيها مع بعض، فكده انت اشتغلتي غرزة بف من 5 أعمدة زي ما انت شفتي كده، سهلة خالص وبسيطة. الغرزة دي هي اللي بتتكرر معاكي، فبتاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي عمود أمامي وبتشتغلي على اللي بعده نفس الصدفة اللي هي من 3 أعمدة وسلسلتين و3 أعمدة. وبعدها بتشتغلي غرزة البف، فبتسيبي عمود أمامي وبتشتغلي على اللي بعده غرزة بف من 5 أعمدة. بتاخدي من كل عمود كده اللفة وتسحبي اللفة وبتسيبي اللفات على الإبرة. كده خدنا 3، كده 4، وكده 5. وبعدين بتاخدي ال10 لفات مع بعض وبتاخدي اللفتين مع بعض كده الاتنين، فكده قفلتي غرزة البف، وده كده بقى الشكل عندك. عندنا اول السطر بيبقى عندنا صدفة واخرها صدفة واخره بيبقى عندك صدفة، فبتسيبي عمود امامي وبتدخلي تشتغلي الصدفة التالتة من 3 اعمدة وسلسلتين و3 اعمدة. فاحنا كده بقى عندنا في السطر 3 صدفات وغرزتين بف. تمام، ده كده الشكل عندك. زي ما كان اول السطر يعتبر عمودين باعتبار ان ال3 سلاسل عمود، في اخره هتشتغلي كده هتسيبي عمود وهتلاقي العلامة، بتشيلي بقى العلامة خلاص وبتشتغلي عليها عمودين، فبتعدي كده عمود امامي بتسيبيه وبتلاقي اللي بعده اللي كان عليه العلامة تشتغلي عمودين. وده كده كان السطر الاول عندنا من الغرزة، اوله عمودين يعتبر واخره عمودين، وعندنا 3 من الصدفة و2 من غرزة البف. احنا لما بتتكرر معانا الغرزة مرة بيبقى عندنا 3 بف في السطر و2 صدفة، ومرة 3 صدفة و2 بف، لكن طريقة العمل واحدة. السطر التاني من الغرزة بترتفعي سلسلة وبتلفي الشغل، واحنا ده عندنا بيبقى ظهر الشغل. تمام، وهنا هنشتغل بغرزة الحشو، فانت بعد ما ارتفعتي السلسلة بتدخلي على اول عمود عندك وبتشتغلي عليه غرزة حشو، بعدها بتشتغلي سلسلة. يبقى اول السطر ارتفعنا سلسلة واشتغلنا غرزة حشو على اول عمود وبعدها سلسلة. هنا هنشتغل بغرز حشو امامية زي ما اشتغلنا كده العمود الامامي، يعني بتدخلي كده من ظهر العمود وبتسحبي اللفة عشان دي غرزة حشو، بيبقى عندك لفتين بتاخديهم الاتنين مع بعض كده. تمام، كده اشتغلنا على اول عمود غرزة حشو امامية، على التاني هتشتغلي غرزة حشو امامية، وعلى التالت غرزة حشو امامية. تمام، يبقى احنا كده اشتغلنا على ال3 اعمدة بتوع الصدفة غرز حشو امامي. هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. وهنا هنشتغل كده بنفس الطريقة، هتجيبي وش الشغل كده. تمام، هترجعي تاني على وش الشغل وعلى العمود الامامي اللي اشتغلتي عليه الصدفة. تمام، هتدخلي عليه كده وتشتغلي غرزة حشو امامية برضه. تمام، هي دخلتها كده هتخليها امامية. بتسحبي اللفة كده وبتظبطي شغلك وبتاخدي اللفتين مع بعض. تمام، وبترجعي تشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4.
يبقى احنا دخلنا الابرة على العمود الامامي اللي اشتغلنا عليه الصدفة، وبترجعي تاني كده بنفس الطريقة كده وانت شغالة، ما فيهاش اي لف شغل ولا اي حاجة، وبترجعي تشتغلي 3 اعمدة امامي، 3 غرز حشو اماميين على ال3 اعمدة، غرزة حشو امامية هي اللي تختلف في دخلة الابرة بس. تمام، غرزة الحشو الامامية التانية وغرزة الحشو الامامية التالتة. تمام، يبقى احنا كده ارتفعنا سلسلة واشتغلنا غرزة حشو وبعدها سلسلة 3 غرز حشو اماميين، وبعدين اشتغلنا 4 سلاسل، ورجعنا اشتغلنا على العمود اللي قدام اللي هو كنا شغالين عليه الصدفة غرزة حشو امامية 4 سلاسل، ورجعنا تاني اشتغلنا 3 غرز حشو اماميين على ال3 اعمدة. لما بتلاقي البف بتشتغلي فوقيها سلسلتين، يعني في السطر اللي فيه غرز الحشو دي لما بتلاقي البف بتشتغلي فوقيها سلسلتين، وبتكرري بتشتغلي 3 غرز حشو اماميين، 1 على العمود اللي بعده التانية وعلى العمود اللي بعده التالتة، و4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتمسكي الشغل بالطريقة دي كده بسيطة خالص اهي. تمام، وبتروحي على العمود اللي كنتي شغالة عليه الصدفة، تنزلي عليه كده اللي هو الامامي اهو بالطريقة دي، وبتسحبي اللفة وبتظبطي ايدك كده عشان ميطلعش الشغل معاكي واسع، وبتاخدي اللفتين مع بعض، وبترجعي تشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبنفس الطريقة كده بترجعي شغلك تاني وبتشتغلي 3 غرز حشو اماميين على ال3 اعمدة، 1 2 3. يبقى احنا على الصدفة اشتغلنا 3 غرز حشو اماميين، 4 سلاسل، نزلنا شبكنا في العمود اللي اشتغلنا عليه الصدفة. بعد كده الشبكة دي هتبقى اللي هي غرزة هنشتغل كده غرزة الحشو على غرزة البف بس في السطور الجاي. يعني كده اشتغلنا 3 غرز حشو اماميين، بتشتغلي فوق غرزة البف سلسلتين، يبقى انت كده فهمتي لما تلاقي غرزة البف بتشتغلي فوقيها سلسلتين، وبآخر السطر بيبقى عندك 3 غرز حشو اماميين على اول 3 اعمدة من الصدفة، 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتنزلي تحت في وش الشغل كده عشان ده هو ده وش الشغل عندنا على العمود الامامي اللي هو اشتغلنا عليه الصدفة. تسحبي اللفة كده وتظبطي شغلك، اهم حاجة تضيقي اللفات كده وتقفلي عليهم وتشتغلي 1 2 3 4، وزي ما انت شايفة كده رجعنا تاني مكاننا على ظهر الشغل ده كده ظهر الشغل عندنا، وهتشتغلي 1 2 3 3 غرز حشو اماميين. تمام، ده كده ظهر الشغل عندنا. اخره زي ما كان اوله عندك ارتفاع سلسلة وبعدين غرزة حشو سلسلة، عندك اخره سلسلة وبتشتغلي غرزة حشو على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. تمام، ده كده ظهر الشغل عندنا. اما ده كده بقى وشه بالشكل اللي انت شايفيه ده. تمام، ده كده وش الشغل عندنا. احنا كده اشتغلنا سطرين من الغرزة، والغرزة تكرار ل4 سطور، بس انا هشتغل معاكي 4 سطور تانيين عشان اوريكي هما دول ال4 سطور اللي هتكرريهم. فانا دلوقتي السطر اللي هبدأ معاكي فيه هو ده هيبقى اول سطر عندك في التكرار، هحدد لك 4 سطور هتكرريهم لحد ما اقول لك هتكرري ويبقى عندك ايه. ده كده السطر التالت من الغرزة، واول سطر عندك هتكرري. هتشتغلي في الاول ارتفاع 3 سلاسل باعتبارهم عمود. تمام، وبعد كده بتشتغلي سلسلة وبتلفي الشغل، يبقى كده يعتبر كأننا اشتغلنا عمود سلسلة، وبتدخلي تشتغلي على غرزة الحشو اللي كنا شغالينها في الاخر 3 اعمدة، 1 2 3، والتلات أعمدة دول يعتبروا نص الصدفة. ونص الصدفة عشان احنا أول السطر دلوقتي هنشتغل بف، لما بيبقى أول السطر صدفة بيبقى أوله يعتبر عمودين باعتبار إن التلات سلاسل عمود، أما لما أوله بتبقى غرزة بف بتبقى اللي عندك 3 أعمدة في الأول، يعني كأننا اشتغلنا نص الصدفة. وزي ما هتشوفي دلوقتي السطر الأول عندنا هو تكرار السطر التالت هو تكرار الأول برضو، بس اللي اختلف عندنا إن بداية السطر اختلفت، هنا كان عمودين، هنا ارتفاع 3 سلاسل سلسلة 3 أعمدة. تمام، بعد كده بقى هنا عندك السلسلتين اللي كانوا في السطر اللي تحت، تمام، اللي كانوا بين الصدفة تحت، يعني مش السلسلتين السطر التاني، سلسلتين السطر الأول، بتدخلي جواهم وتشتغلي غرزة البف زي ما قلتلك، هو نفس اللي بتشتغلي صدفة بف، والبف هنا برضو من 5 أعمدة، فبتشتغلي كده أول عمود كده 2 3 4 5، وترجعي تاخدي اللفات وترجعي تقفلي على اللفتين اللي فاضلين. تمام،
وبتكرري اللي اشتغلنا تحت، ان احنا عندنا مرة هيبقى بف ومرة هيبقى صدف. فالسلسلتين اللي بعدهم السلسلتين دول بتوع السطر التاني هتشتغلي جواهم صدفة من 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، يعني هي الغرزة بس اختلف مكانها، عشان كده اختلف بداية السطور. يبقى بعد الصدفة بتشتغلي غرزة بف، فبتدخلي كده جوه السلسلتين وبتشتغلي غرزة البف كده، عمودين 3 4 5. بعد البف بيبقى عندك غرزة الصدفة، فبتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين و3 أعمدة جوه السلسلتين. بعد كده بيبقى آخر السطر عندك هي غرزة البف، يعني بدأتي ببف ونهيتي ببف كده 3 4 5. تمام، وده كده الشكل عندك زي ما انت شايف. بعد كده بتروحي على غرزة الحشو اللي كانت ما بين سلسلة الارتفاع وغرزة الحشو كده، بتدخلي بينهم وبتشتغلي 3 أعمدة اللي هي برضو نص الصدفة في الآخر، يعني تعتبر كده عندنا نص صدفة في الأول ونص صدفة في الآخر اللي هما ال3 أعمدة وسلسلة، وبتشتغلي عمود. يعني بداية السطر عندك كان يعتبر عمود سلسلة 3 أعمدة وآخره 3 أعمدة سلسلة عمود. تمام، وده كده هيبقى تكرار أول سطر عندك، فهتحطي علامة كده عشان إيه تبقي عارفة إن ده كده أول سطر عندك في التكرار اللي هو تالت سطر في الغرزة. تمام، الغرزة زي ما انت شفتي سهلة وبسيطة، وهي ما فيهاش أي حاجة، صدفة بف أولها نص الصدفة وآخرها نص الصدفة. السطر التاني من الغرزة هو ونفس البداية بتاعت السطر الرابع من الغرزة، نفس السطر التاني من الغرزة، وده تاني سطر عندك في التكرار. فبعد سلسلة بتدخلي كده وبتشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلة. تمام، وهنا هتشتغلي الأعمدة الغرز الحشو الأمامية على ال3 أعمدة أول ما يقابلوكي كده، هتشتغلي غرزة حشو أمامية، غرزة حشو أمامية، غرزة حشو أمامية وسلسلتين. سلسلتين بيعدوا من فوق غرزة البف، يبقى انت لما بتلاقي غرزة البف بتشتغلي فوقيها سلسلتين. وهنكرر اللي اشتغلناه، ان احنا بنشتغل 3 غرز حشو أماميين على كل عمود غرزة حشو، وبتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4. وهنا بقى هنشتغل غرزة الحشو الأمامية هنشتغلها على غرزة البف، فزي ما انت شايفة كده بنفس الطريقة بتجيبي ايدك كده، ومع الشغل هتلاقيها سهلة خالص، وبتنزلي لحد غرزة البف اهي. تمام، وبتدخلي كده مطرح ما قفلنا الأعمدة مع بعض بتاعتها. تمام، تدخلي كده بالشكل ده وبتسحبي اللفة وبتظبطي ايدك كده وتضيقيها وبتقفلي على اللفتين مع بعض، وده كده الشكل عندك. تمام، بعد كده بتشتغلي 1 2 3 4 وترجعي تاني تشتغلي 3 غرز حشو أماميين على ال3 أعمدة بتوع الصدفة. يبقى انت لما بتيجي تكرري بعد كده في السطر اللي فيه غرز حشو أمامية، لما بتلاقي غرزة البف بتشتغلي فوقيها سلسلتين، ولما بتلاقي ظهر الصدفة بتشتغلي 3 غرز حشو أماميين وبتشتغلي 4 سلاسل. تمام، والأربع سلاسل دول بتروحي جاية كده بنفس الطريقة اهي، عندنا غرزة البف بتدخلي كده مطرح ما قفلتي بنفس الطريقة اهي. تمام، وتسحبي اللفة وتظبطي شغلك وتقفلي على اللفتين مع بعض، 1 2 3 4 وترجعي تاني تشتغلي ال3 غرز حشو الأماميين. هوريكي برضو وش الشغل بيبقى شكله ايه. ده كده بيبقى وش الشغل، وبتبقى الصدفة زي ما انت شايفة كده غرزة البف عاملة الشكل الجميل اللي انت شايفاه ده. تمام، هتكملي بقى وتشتغلي السلسلتين فوق غرزة البف. يبقى انت لما بتلاقي غرزة البف بتشتغلي فوقيها سلسلتين، وعندك 3 أعمدة بتشتغلي عليهم 3 غرز حشو أماميين على كل عمود غرزة حشو أمامي وسلسلة. وهنا بقى بتدخلي على تالت سلسلة، يعني بتكوني سايبة سلسلة وبتدخلي على تالت سلسلة وبتشتغلي عليها غرزة حشو. تمام،
وده كده شكل السطر الرابع عندنا، تمام. وتاني سطر في التكرار، وده كده شكله من الوش. هما دول الاربع سطور اللي احنا اشتغلناهم دلوقتي، تمام. اول سطر منهم هو اللي هو بيبقى بدايته عمودين باعتبار ان 3 سلاسل عمود، وبعد كده بتشتغلي صدفة، وبعد كده بتشتغلي بف، تمام. تاني سطر اللي هو بتلفي الشغل وبتشتغلي ارتفاع سلسلة وغرزة حشو سلسلة، وبعد كده بتشتغلي بالغرز الحشو الأمامية. ولما بتلاقي عندك غرزة البف بتشتغلي فوقها سلسلتين، لما بتلاقي عندك الصدفة بتشتغلي 4 سلاسل وتنزلي على غرزة البف تشتغلي غرزة حشو عليها وتطلعي تاني ب4 سلاسل، تمام. وتالت سطر عندك في الغرزة بيبقى عندك ارتفاع 3 سلاسل، وبعدين بتشتغلي سلسلة فرق، وبعدين بتشتغلي 3 أعمدة على غرزة الحشو، وبيبقى عندك أول السطر بف، وبعد كده بتمشي معاكي مرة بف ومرة صدفة، يعني سهل خالص. وآخر السطر بيبقى عندك 3 أعمدة سلسلة عمود. والسطر التالت الرابع بتاع الغرزة هو نفس الموضوع، بس لما بتلاقي عندك في الأول ال3 أعمدة بتشتغلي عليهم 3 غرز حشو أماميين، تمام. وبتمشي السطر كله زي السطر التاني بس مع اختلاف بداية السطر عندك. يبقى احنا كده هنشتغل السطر الخامس، وهو يعتبر اول سطر عندنا في الغرزة، ويعتبر تالت سطر عندنا في التكرار. هتشتغلي كده ارتفاع 3 سلاسل وبتلفي الشغل وبتشتغلي على غرزة الحشو عمود، وبعد كده بتلاقي عندك سلسلتين بتشتغلي الصدفة. فاحنا مرة بنشتغل صدفة في اول السطر ومرة بنشتغل بف، ولما بنشتغل البف بيبقى عندنا اول السطر نص الصدفة. سهلة اهي. اشتغلنا الصدفة، تمام. بعد كده بنروح نطلع السلسلتين كده ونشتغل غرزة بف 3 4 5، وبعد كده بنروح نشتغل الصدفة. والسطر اللي أوله الصدفة بيبقى عندك فيه 3 صدفات، والسطر اللي أوله بف بيبقى عندك فيه 3 بف، تمام. اشتغلنا كده الصدفة، هتشتغلي غرزة البف، تمام. واحنا كده بنشتغل تالت سطر هتكرري صدفة، ولما السطر بيبقى أوله صدفة بيبقى آخره عمودين، تمام. آخره صدفة وأوله صدفة، فبتروحي كده على ما بين سلسلة الارتفاع وغرزة الحشو اللي تحت وتشتغلي عمودين، تمام. وده كده كان تكرار السطر الأول عندنا، وتالت سطر عندك لما هتكرر زي ما انت شايفة. ده كده الشكل عندك. ده كده السطر التاني في الغرزة، وربع سطر عندك في التكرار هو ده اللي هتقعدي تكرري ال4 سطور لحد ما هقولك دلوقتي هتكرريهم لحد امتى. هترتفعي سلسلة وتلفي الشغل وبتشتغلي غرزة حشو، وبعد كده بتشتغلي سلسلة. هنا قابلتك الصدفة الكاملة، فبتشتغلي بعد السلسلة بتشتغلي على الصدفة 3 غرز حشو أماميين 4 سلاسل. بعد ما بتشتغلي ال4 سلاسل بتنزلي كده، تمام. بتنزلي فين؟ على غرزة البف. تروحي كده على غرزة البف اهي، تمام. وبتعملي عليها غرزة حشو، والدخلة دي هي اللي بتخليها أمامية. وبعد كده 4 سلاسل وبتطلعي تاني على ظهر الشغل زي ما بتشتغلي، وبتشتغلي 3 حشو أمامي على كل عمود. بتشتغلي غرزة حشو أمامية، بتلاقي قدامك غرزة البف، بتفهمي على طول ان فوقيها سلسلتين، وبتكرري 3 حشو أماميين على ال3 أعمدة 4 سلاسل، وبتروحي جاية رايحة على وش الشغل كده وشايفة غرزة البف فين ونازلة لها وداخلة كده بالطريقة دي وسحبة اللفة ومظبطة ايدك كده عشان ما يطلعش بقى معاكي واسع ومهرول، تمام. وبعد ما عملتي غرزة الحشو 1 2 3 4 وبترجعي تاني على ظهر الشغل تكملي شغلك بال3 حشو الأماميين. رحتي لقيتي البف، تروحي شغالة فوقيها سلسلتين وتشتغلي 3 أعمدة 3 غرز حشو أماميين على ال3 أعمدة. احنا اشتغلنا خلاص تحت وانت حافظة، بس أنا عايزة أمشي معاكي عشان تكرري صح.
كده اشتغلنا الاربع سلاسل. هنروح على غرزة الباف، وغرزة الباف اهي قدامنا، وتروحي جايه سحبه اللفه وتبقي مظبطه ايدك كده. اشتغلتي غرزة الحشو وبتشتغلي 4 سلاسل، وتطلعي تاني على ظهر الشغل. في الاول هتفتكريها صعبه، بس وانت شغاله بتلاقيها زي كده عماله تجري معاكي. تمام. لما بيبقى عندك السطر اللي فيه حشو بيبقى اخره سلسله، تمام، وبتشتغلي غرزه حشو على ثالث سلسله من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرها عمود. وده كده كان تاني سطر عندنا في الغرزه، ورابع سطر عندك في التكرار. هحط لك علامه برضو عشان تبقى ثابته في دماغك. تمام. يبقى احنا كده هنكرر الاربع سطور دول. واحد، ده أعمدة حشو أعمدة حشو، 1 2 3 4. هما دول الأربع سطور اللي هيتكرروا معاكي 3 مرات كمان. فانت لما هتكرريهم هتلاقي عندك في أول السطور 4 غرز باف فوق بعض، أما في النص كده هتلاقي عندك 5 غرز باف. فانت هتكرري الأربع سطور دول 3 مرات كمان، وحاجة اشتغل معاكي السطرين اللي في الآخر اللي هما كمالة الغرزة، بس هيبقى فيهم تناقص عشان يدينا شكل ايه الدوران اللي في أول السلم. فانت هتكرري الجزء ده 3 مرات كمان. ده كده الشكل بعد ما كررتي الغرزة 3 مرات كمان ونهيتيها بتكرار السطر التاني من الغرزة. ده كده بيبقى الشكل. بيبقى في أول السطر عندك 4 غرز باف فوق بعض، 1 2 3 4، وبعد كده بيبقى عندك 5، 1 2 3 4 5، مرة 4 ومرة 5، هيبقى كلهم 5 لما هنشتغل السطر اللي جاي. احنا دلوقتي هنشتغل السطر الثالث من الغرزة اللي هو كان بيبقى عبارة عن ارتفاع 3 سلاسل، سلسلة و3 أعمدة على غرزة الحشو. هنا هنختصر وهنخليه ارتفاع 3 سلاسل، 1 2 3، وبتلفي الشغل وهتشتغلي على غرزة الحشو عمود على طول. يعني هيبقى عندك في أول السطر عمودين، فكده اختصرنا سلسلة واختصرنا عمودين. هتروحي بعد كده بقى وتدخلي جوه السلسلتين وهتشتغلي غرزة الباف اللي من 5 أعمدة. تمام. وهتكملي. يبقى احنا كل اللي اختصرناه ان احنا خلينا اول السطر عندنا بقى عبارة عن عمودين. هتكملي صادفة غرزة باف لحد الاخر وهيقفل معاكي السطر. بعد ما كملتي فكده بقى عندك في السطر 3 غرز باف وغرزتين صادفة. تمام. وكده كملوا معاكي 1 2 3 4 5، وبقى ماشي معاكي 5 و5، 1 2 3 4 5، يعني كله كده بقى 5 عندك. اخر السطر زي ما كان عندنا اول السطر عمودين، فبتدخلي كده على غرزة الحشو وبتشتغلي عليها عمودين. بعد ما كنا بنشتغل في اخر السطر 3 اعمدة سلسلة عمود، اختصرنا العمودين واختصرنا السلسلة. تمام. فكده بقى عندنا في اول السطر عمودين واخره عمودين، وكده الجزء ده هيبقى عندك دوران في اوله وفي اخره عشان يدينا الشكل الايه المظبوط. السطر التاني من التناقص، وده رابع سطر عندنا في الغرزة واخر سطر. هترتفعي سلسلة وتلفي الشغل وبتشتغلي غرزة حشو. هنا كان عندك بعد غرزة الحشو بيبقى فيه سلسلة، وكان عندك في غرز الحشو الأمامية عشان كان بيبقى فيه أعمدة زيادة. أما هنا في آخر السطر، في آخر سطر عندنا بتشتغلي السلسلتين اللي بيعدوا من فوق غرزة الباف وبتكملي شغلك عادي. بتشتغلي بقى على الصدفة 3 غرز حشو أماميين على كل عمود غرزة حشو، 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتجي قدام كده في الشغل من قدام وتشتغلي غرزة الحشو جوه غرزة الباف، 1 2 3 4، وترجعي تاني تشتغلي غرز الحشو الأمامية على 3 أعمدة. تمام. وبتكرري بتشتغلي سلسلتين وبتشتغلي غرز الحشو الأمامية وسلسلتين وحاجة أقفل معاكي السطر. اخر السطر بعد ما كررتي واشتغلتي السلسلتين اللي بيبقوا فوق غرزة الباف بتدخلي على تالت سلسلة وبتشتغلي غرزة حشو. وبكده خلاص بقى عندنا اختصرنا برضو في اخر السطر وبقينا عندنا غرزة حشو بس، بعد ما كان عندنا غرز حشو امامية وسلسلة وغرزة حشو. وده كده الشكل عندك، وده كده الشكل من قدام. وزي ما انت شايفة الجزء ده عندنا كده لف معانا وبقى مدور من الجزء ده. احنا خلاص كده خلصنا الجزء ده عندنا في السليبر. هتاخدي لفة على الابرة، يعني هتعملي سلسلة كده وتقصي الخيط. بعد ما قصيتي الخيط بتثبتيه كده وهتقفليه بإبرة التقفيل. هتقفليه بإبرة التقفيل يعني هتدخلي كده على العمود كده في ظهر الشغل زي ما انت شايفة. تمام. هتعدي كده من على العمود
وتنزلي كده على الأعمدة بتاعت الصدفة، تمام، وتعدي بقى من تحت أعمدة الصدفة وتقفليه، وخلاص كده مش هيبقى باين عندك. وكده أحسن ما ناخده تحت الشغل، عشان ساعات لما بناخده تحت الشغل بيكلكع معانا. هتقصي بقى الخيط، وده كده بقى الشكل عندك زي ما انت شايفة، ده كده الشكل، تمام. واحنا دلوقتي هنشتغل سطور، هنلف بيهم حوالين الجزء ده كده رايح جاي عشان نعمل الرجل من تحت. وده كده هيبقى الشكل عندك. لما هنيجي نقفل في الاخر هتبقى الغرز بالشكل ده. اول حاجة هتعملي عقدة البداية، وهتركبي عقدة البداية ما بين ارتفاع السلاسل وما بين العمود الامامي. هتدخلي كده ما بين ارتفاع السلسلتين والعمود الامامي، وبتسحبي اللف وبتقفلي عليها بسلسلة، والسلسلة دي سلسلة ارتفاع، تمام. بعد ما ارتفعتي السلسلة هنبدأ نمشي بغرز حشو على الأعمدة الأمامية وعلى الأعمدة الخلفية. هتاخدي هنا بقى الخيط معاكي تحت الشغل، مش هيبقى باين معانا، أما هنا بيبقى ساعات بيكلكل. فانت هتدخلي كده على العمود الأمامي وتشتغلي غرزة حشو، واخدين الخيط معانا على العمود الخلفي تشتغلي غرزة حشو، وبتفضلي تكرري كده على كل عمود أمامي بتشتغلي غرزة حشو، وعلى كل عمود خلفي بتشتغلي غرزة حشو. على الأمامي غرزة حشو، وعلى الخلفي غرزة حشو، وما تنسيش الخلفي عشان بيتدارى ورا، تمام. هنا بقى هتفضلي ماشية كده وهتشتغلي غرز الحشو لحد ما توصلي للعمود الأمامي اللي قبل العمود الأمامي اللي اشتغلنا عليه الغرزة، مش هتشتغلي عليه غرزة حشو، هتشتغلي كده لحد العمود الخلفي اللي قبله. بعد ما قررتي واشتغلتي غرز حشو على الأعمدة الأمامية والخلفية، هنا انت بتبقي سايبة عمود أمامي وعمود خلفي، دول هنعمل عليهم تناقص. واحنا هنا هنعمل التناقص عشان الجزء ده عندك ما يكشكش كده منك ويبقى مش مظبوط، فاحنا هنعمل تناقص عشان يدينا الجزء ده كده شكل دوران. هتدخلي كده على العمود الخلفي تسحبي لفة غرزة الحشو وتسيبيها على الإبرة، وعلى العمود الأمامي أسفل تسحبي غرزة الحشو وتسيبيها على الإبرة، وبتسحبي برضو لفة العمود اللي على العمود الخلفي وتسيبيها على الإبرة، وبتدخلي كده على ارتفاع الثلاث سلاسل اللي كان أول سطر عندنا في الغرزة، تسحبي كده اللفة، بيبقى عندك 4 لفات بتاخديهم الأربعة مع بعض كده بسحبة واحدة، فكده التناقص ده هيخلي الشغل عندك مظبوط في الجزء ده. احنا هنا عندنا مرة بيبقى ارتفاع 3 سلاسل ومرة غرزة حشو، فاحنا الجزء ده هنمشي عليه ازاي؟ هتدخلي كده على كل ارتفاع او كل عمود بتشتغلي جواه غرزتين حشو، فاحنا كده عملنا تناقص بغرزة الحشو، وهنعمل غرزة حشو واحدة، تمام. هتدخلي كده على ارتفاع اللي هو كان اول السطر غرزة حشو تعملي جواها غرزة حشو. عندك ارتفاع سلاسل او اعمدة، فبتدخلي كده وتشتغلي غرزتين حشو، 1 2. عندك غرزة الحشو بتعملي عليها غرزة حشو، وبتمشي بالطريقة دي. لما بتلاقي عمود أو ارتفاع سلاسل بتشتغلي غرزتين حشو، ولما بتلاقي غرزة الحشو اللي كانت أول السطر عندنا بتشتغلي عليها غرزة حشو. هتكرري كده لحد ما توصلي لآخر ارتفاع وهاجي أكمل معاكي. ده كده الشكل عندك بعد ما اشتغلتي غرز الحشو في الجزء ده، ووصلتي ان انت اشتغلتي غرزتين حشو جوه العمود الاخير، تمام، اللي هو السطر اللي قبل الاخير. كده احنا وصلنا للسطر اللي كان اوله سلسله غرزه حشو. هتدخلي كده جوه غرزه الحشو وتشتغلي غرزه حشو، جوه السلسلتين بتشتغلي غرزتين حشو، 1 2. وهنا كان بيبقى عندنا 3 غرز حشو اماميين بنشتغل عليهم غرزتين حشو بس، بتشتغلي كده غرزة حشو، وعلى غرزة الحشو اللي بعدها بتشتغلي غرزة حشو، يعني بنختصر واحدة منهم، بتروحي جاية على السلاسل، تمام، وتشتغلي جواها غرزتين حشو، 1 2. انت هنا هتلاقي فيها 1 عمود كده متداري ما تشتغليش عليه، فبتدخلي تشتغلي على العمودين، تمام، تشتغلي كده على غرزتين الحشو اللي كانوا على العمودين غرزتين حشو، وغرزتين حشو جوه السلسلتين، غرزتين حشو على غرزتين الحشو. فاحنا كده بننقص من على كل غرزة حشو كانت على العمود، بننقص من هنا غرزة حشو ومن هنا غرزة حشو، اما جوه السلسلتين بنشتغل غرزتين حشو. زي ما انت شايفة كده بيبقى عندنا اول عمود متداري فما بنشتغلش عليه، وبنشتغل على غرزتين الحشو اللي هما بعده، تمام. هتشتغلي غرزتين حشو، واخر السطر بتشتغلي غرزة حشو، وانا مشيت معاكي السطر ده كله كده عشان ما تتلخبطيش.
فاحنا عندنا زي ما انت شايفه كده بقى عندنا دوران اهو، وهنا برضو لما هنكمل هيبقى ده الشكل عندك. بعد كده هتلفي وتشتغلي بنفس الطريقه، لما بتلاقي العمود او ارتفاع الثلاث سلاسل بتشتغلي غرزتين 2 بس حشو، تمام. ولما بتلاقي غرزة الحشو بتشتغلي جواها غرزة حشو، وما تتلخبطيش وتشتغلي كده وتبقي واخده بالك عشان ما يطلعش العدد من هنا اكتر، فتبصي تلاقي بعد كده الشغل مش مظبوط معاكي. هتلاقي ارتفاع العمود او السلاسل غرزتين حشو، بتلاقي غرزة الحشو بتشتغلي غرزة حشو، وبتكرري غرزتين حشو غرزة حشو غرزتين حشو غرزتين حشو لحد ما بتوصلي لحد اخر عمود عندنا اللي هو بداية الغرزة. هنيجي نعمل فيه تناقص برضو زي ما عملنا في الجنب الاول. ده كده الشكل عندك بعد ما اشتغلتي غرز حشو بنفس الطريقة اللي اشتغلتيها في الجنب التاني، تمام. يعني اشتغلتيه هنا اشتغلتيه هنا. وصلنا احنا كده ان احنا اشتغلنا غرزة الحشو على تاني سطر، ففاضل لنا اول سطر اللي هو كان عندنا فيه عمود. هتدخلي كده تمام وهتشتغلي اول غرزة حشو، وبعد كده هنبدأ نشتغل التناقص، فهتشتغلي غرزة الحشو التانية تمام، وتسيبي اللفة على الإبرة وتروحي كده على العمود الخلفي تسحبي لفة غرزة الحشو وتسيبي اللفة على الإبرة، وتروحي على العمود الأمامي تسحبي لفة غرزة الحشو وتسيبي اللفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي كده الأربع لفات مع بعض. فكده احنا عملنا تناقص في الجزء ده، تمام. وبترجعي بقى تشتغلي عندك بعد كده العمود الخلفي تشتغلي عليه غرزة حشو، على الأمامي غرزة حشو زي ما اشتغلنا في الجنب الأول. هتكملي كده غرزة حشو على الأمامي وغرزة حشو على الخلفي لحد الآخر. ده كده الشكل عندك بعد ما لفيتي على الجزء ده كله بغرز الحشو. ده كده الشكل تمام. اخر غرزة حشو بتشتغليها في السطر بتشتغليها ما بين العمود الامامي وما بين اخر عمود عندنا في السطر، تشتغلي كده غرزة الحشو ما بينهم، تمام. ما تنساهاش دي. هنا بقى احنا هنشتغل بغرز الحشو، هنشتغل لحد ما يكملوا عندنا 12 سطر. احنا كده اشتغلنا منهم سطر، هيبقى فاضل عندنا 11. ال 11 سطر اللي جايين كلهم هنشتغلهم على الحلقة الخلفية من غرزة الحشو، كل ما نلف نشتغل على الحلقة الخلفية منها. فانت اول حاجة بترتفعي سلسلة وبتلفي الشغل، تمام. يبقى احنا هنلف في الداير على الجزء ده بس كده، تمام. مش هنلف بقى في الداير كله. هظبطي شغلك كده وهنبدأ نشتغل بغرز حشو خلفية. يعني ايه غرزة حشو خلفية؟ يعني احنا عندنا الطرفين بتوع السلسلة بندخل على الطرف اللي من ورا، تدخلي كده على الطرف الخلفي ده وبتشتغلي عليه غرزة الحشو، وبتفضلي تكرري كده تدخلي على الطرف الخلفي تشتغلي عليه غرزة الحشو، تدخلي على الطرف الخلفي تشتغلي عليه غرزة حشو بنفس الطريقة كده. وهنا مفيش تناقص، السطور اللي جاية كلهم هتمشي بنفس الطريقة كده، غرز الحشو هتبقى ثابتة عندك بنفس العدد، تمام. يبقى انت كده خلاص عرفتي ان انت هتشتغلي غرز حشو على الطرف الخلفي من غرزة الحشو. هتلفي كده تمام وتشتغلي، وهنيجي في اخر السطر هوريكي تعمليه. اخر السطر بعد ما كررتي واشتغلتي بغرز الحشو على الطرف الخلفي بالشكل ده، لو لسه مبتدئه بتبقي واخده بالك كده انك ما تنسيش اخر غرزه، فبتدخلي كده على الطرف الخلفي وبتشتغلي اخر غرزه عليه غرزه حشو، تمام. فكده ده بيبقى الشكل عندك، لفينا كده بغرز الحشو. هتفضلي تكرري بنفس الطريقه، وهنا بترتفعي السلسله وبتبداي للسطر اللي بعده، ولما بترتفعي وتبداي للسطر اللي بعده بتاخدي بالك انك بتشتغلي على اول طرف خلفي قبلك، تمام. بعد ارتفاع السلسله اول طرف خلفي بتدخلي جواه كده، تمام، وبتروحي لفه الشغل وبدأت تشتغلي، عشان لو نسيتي ده هتبقي نسيتي غرزه وبعد كده الشغل مش هيظبط معاكي وهيطلع معوج من اول السطر. يعني اول السطر هيطلع معوج معاكي. تدخلي كده وتشتغلي غرزة الحشو وتبدأي تشتغلي على الطرف الخلفي. أهم حاجة ضمننا إن احنا اشتغلنا على أول طرف خلفي عندنا، وبتبدأي بقى تشتغلي على كل طرف خلفي لغرزة الحشو، بتشتغلي عليه غرزة حشو بالطريقة دي، تمام. وهتلفي وانت خلاص كده عرفتي ان احنا بنشتغل على الطرف الخلفي. هتلفي كده وهتفضلي تشتغلي رايح جاي لحد ما تكمليهم 12 سطر. ده كده الشكل بعد ما اشتغلت 12 سطر من غرزة الحشو على الطرف الخلفي لغرزة الحشو اللي تحتها. ده كده بيبقى شكل الشغل. احنا كده اشتغلنا السطور
وبعد كده هنشتغل زي ما انت شايفه كده، هنظبط الشغل بتاعنا ده كده بيبقى الجزء اللي اشتغلناه من قدام. تمام. بعد كده هنشتغل سطور رايح جاي عشان نجمع الجنب ده مع الجنب ده ويبقى عملنا الرجل من تحت. فانت لو حبيتي تزودي سطر او تقللي سطر براحتك، يعني مش شرط تكوني كملتيهم 12 سطر. احنا دلوقتي هنشتغل سطور من غرز الحشو، نربط بيهم الجنب ده من الجنب ده ونكمل الجزء اللي في الرجل من تحت. فانت اول حاجة هتجيبي ماركر عشان نعلم بيها او فتلة، وهتجيبي الشغل عندك كده وهتتنيه بالطريقة دي. تمام. هتحطي كده اول غرزة على اول غرزة عشان يطلع عندك النص مظبوط بالظبط. تظبطي شغلك كده. تمام. واحنا كده بقينا في نص الشغل اللي هنبتدي عنده، هتحطي كده ماركر على النص بالظبط. تمام. احنا كده اهو بقينا في النص بالظبط. بعد ما علمتي على النص بالظبط هقولك الفكرة اللي هنشتغل بيها عشان واحنا شغالين تبقي عارفة هنشتغل ازاي. احنا في الاول هنشتغل 8 غرز حشو، هنشتغل كده قبل العلامة وبعد العلامة لحد ما يبقى عندنا 8 غرز حشو، وبعد كده هنفضل نزود لحد ما يبقى عندنا 12 غرزة حشو. هنزود بالطريقة اللي هتشوفيها. اول ما يبقوا 12 غرزة حشو هنشتغل سطور هي ال 12 غرزة حشو لحد قبل ما نوصل لاخر السطور. هنسيب 6 سطور، هنرجع تاني ونعمل عليهم تناقص عشان ما يبقاش عندنا عند كعب الرجل من ورا كده ما يبقاش فيه بوز. فانت اول حاجة هتعمليها هتعملي عقدة البداية عشان احنا كده بقى بنركب خيط من اول وجديد، وهتركبيها قبل العلامة ب3 غرز حشو. هتعدي كده 1 2 3. تمام. هتدخلي كده جوه التالتة وبتسحبي اللفة اللي هي عقدة البداية وبتقفلي عليها، يعني كأننا ارتفعنا سلسلة. تمام. وبعد كده هنشتغل غرزة حشو في نفس المكان. هتاخدي كده معاكي الخيط تحت الشغل عشان نقفله بالمرة. فدي كده اول غرزة حشو عندنا. على اللي بعدها هتشتغلي التانية، وبعدين هتشتغلي التالتة، وبعدين هنشتغل على علامة، فهتشيلي العلامة وهنشتغل عليها بعد كده ربع غرزة حشو. كده احنا مش محتاجين العلامة. هتشتغلي بعد كده ربع غرزة حشو. كده 5 6 7 8. احنا هيبقى عندنا الجزء اللي ده عندنا عدد الغرز اقل عشان ما يبقاش برضو عندنا الجزء ده واسع، وعندنا تحت هنفضل ننقص عشان ما يبقاش فيه بوز للكلوك من ورا. بعد كده بتقصي الخيط اللي كنت واخداه تحت الشغل. يبقى احنا كده كان عندنا 8 غرز حشو. هتركزي معايا عشان الحته دي مهمه عشان لما تشتغليها تطلع معاكي الشغل نضيف. اول حاجه احنا بعد غرزه الحشو هندخل على غرزه الحشو اللي بعدها بمنزلقه عشان نثبت بيها الجزء ده، فهتعملي كده منزلقه. يبقى احنا كده اشتغلنا منزلقه. هتخشي على غرزه الحشو اللي بعدها وتشتغلي منزلقه. يبقى احنا كده اشتغلنا منزلقتين. بتلفي الشغل. تمام. واول منزلقه اشتغلناها اللي هي الاخيره هنعتبرها دي ارتفاع السطر. اما المنزلقه اللي بعدها هنعتبرها غرزه حشو، هنشتغل عليها كده غرزه حشو فهيزيد معانا عدد غرز الحشو غرزه. هنشتغل كده واحده اشتغلناها على المنزلقه، هنرجع نشتغل على 8 غرز حشو على كل غرزه غرزه. فكده 1 اللي هي اشتغلنا على المنزلقه، 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى احنا كده زاد معانا غرزة حشو اللي هي اشتغلناها فوق المنزلقة. بعد كده بنروح على غرزة الحشو اللي بعدها. تمام. بتدخلي جواها وبنفس الطريقة بتشتغلي منزلقة. تمام. وبتبقي مضيقة ايدك كده عشان الشغل يطلع معاكي مظبوط. كده اشتغلنا منزلقة الاولى. هتدخلي كده وتشتغلي على الحشو اللي بعدها. الحشو اللي بعدها اهي المنزلقة التانية. فاحنا كده اشتغلنا منزلقتين، واحدة بنعتبرها ارتفاع سطر وواحدة هنشتغل عليها فهيزيد عدد الغرز ويبقوا 10. بتلفي الشغل. تمام. وبتسيبي اول واحدة ارتفعنا عليها وبتدخلي على المنزلقة التانية وبنعتبرها غرزة حشو فبنشتغل عليها غرزة حشو. كده اول واحدة. هنشتغل بعد كده على 9 على كل غرزة حشو غرزة حشو. فكده بقوا 2 وكده 3 4 5
6 7 8 9 10. بعد ما كانوا 8 بقوا 9 وبعدين بقوا 10. تمام. بعد كده بتثبتيها في اول غرزة حشو تقابلك، يعني بتسيبي غرزة الحشو اللي اشتغلتي عليها دي، تمام، اللي كنتي مثبتة عليها، تروحي على اللي بعدها وبتسحبي كده وبتعملي منزلقة، وعلى اللي بعدها تاني منزلقة. تمام. احنا كده بقى عندنا 10 غرز حشو. بتلفي الشغل فهيبقوا عندنا 11. هتدخلي فين؟ على تاني منزلقة. تدخلي كده على تاني منزلقة وبتشتغلي عليها اهي، تاني واحدة اهي، وبتشتغلي عليها غرزة حشو. هتشتغلي على غرزة الحشو اللي بعدها غرزة حشو، فدي كده تاني واحدة. كده 3 4 5 6 7 8 9 10 11. يبقى احنا اللي بيزود عندنا غرز الحشو ان احنا بنشتغل على المنزلقة. تمام. فكده بقوا 11. هتروحي فين؟ هتروحي على غرزة الحشو اللي بعدها، يعني انت هنا كنت قافلة على غرزة الحشو وبعدها في غرزة حشو اهي، هتشتغلي عليها منزلقة وعلى اللي بعدها منزلقة، يعني بنعمل منزلقتين. تمام. وبتلفي الشغل، وهنا هيبقى اخر سطر هنشتغله بالطريقة دي، يعني اخر سطر بنزود فيه. فبتسيبي المنزلقة الاولى وبتروحي على المنزلقة التانية، بنعتبرها غرزة حشو، وبنبدأ نشتغل غرز الحشو، وهنا هيبقوا 12 كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وده كده السطر اللي هيثبت معانا اللي هما ال 12 غرزة حشو. وده كده شكل الجزء اللي اشتغلناه بالطريقة دي. كانوا 8 غرز حشو وبعدين وصلوا ان هما بقوا 12. كنت عرفتي خلاص ان اللي بيوصلهم 12 ان احنا بنقفل السطر بغرزتين منزلقة، وبعدين لما بنلف بنشتغل على تاني منزلقة غرزة حشو، فكده بتزيد معانا غرزة حشو في كل سطر. بعد كده السطر كله هيمشي معاكي 12 غرزة حشو. تمام. هيمشي معاكي 12 غرزة حشو عشان هنشتغل بالطريقة اللي هتشوفيها. هتدخلي برضو على اول غرزة حشو تقابلك بمنزلقة، وعلى التانية بمنزلقة. تمام. هما المنزلقتين معانا. هنلف الشغل، بس هنا مش هنشتغل على المنزلقات، هتسيبي المنزلقة الأولى وهتسيبي التانية وهتروحي على غرزة الحشو. يبقى سيبنا المنزلقة الأولى وسيبنا المنزلقة التانية وهتروحي على غرزة الحشو، وتبدأي تشتغلي على 12 غرزة حشو. 12 غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وانا ماشيه معاكي عشان تشوفي ان هما 12 وتشوفي ان الشغل مظبوط. تمام. بعد كده بتكوني عندك انت هنا اللي قفلتي عليها بتسيبيها وبتروحي للي بعدها، بتعملي منزلقه وبتشتغلي على اللي بعدها منزلقه، وهو ده اللي هيتكرر معاكي اللي انا هشتغله معاكي دلوقتي. انت خلاص عرفتي انك بعد ما بتعملي المنزلقتين تمام بتلفي الشغل، وهنا بتسيبي المنزلقتين، يعني المنزلقه الاولى دي والتانية ما بنشتغلش عليهم، هما دول كده بقوا ارتفاع السطر عندنا. بندخل على غرزه الحشو، وهنا هتبتدي غرز الحشو تبان معاكي وتبقى واضحه ان هي دي غرز الحشو، فهتشتغلي عليهم كده على كل غرزة حشو غرزة حشو، وهتكملي ال 12 غرزة حشو وتقفلي بمنزلقة على أول غرزة حشو تقابلك، وبعدين تطلعي على غرزة الحشو اللي بعدها وتلفي الشغل، وعلى كل غرزة حشو بتشتغلي غرزة حشو. هتفضلي تكرري كده رايح جاي رايح جاي، وفي الوقت ده هيتضم معاكي الجزئين دول مع بعض كده. تمام. هيتضموا معاكي لحد اخر 6 سطور. هتسيبيلي 6 سطور ما تشتغليش عليهم. 1 2 3 4 5 6. تمام. هتكملي بالطريقة دي كده وهنرجع نكمل مع بعض. ده كده الشكل عندك بعد ما اشتغلتي سطور الحشو رايح جاي، والسطر كان عبارة عن 12 غرزة حشو. ده كده الشكل عندك. فانت دلوقتي بعد ما خلاص شبكتي وطلعتي باتنين منزلقة بقى عندك 6 غرز حشو من هنا و6 غرز حشو من هنا، فهنشتغل عليهم تناقص. يبقى احنا اللي هنشتغله دلوقتي بعد ما ارتفعتي المنزلقتين. تمام. هتلفي الشغل وهنا هنعمل تناقص،
فهنختصر اول غرزتين في غرزة. هتدخلي كده على اول غرزة حشو، تسحبي اللفة وتخليها على الابرة، وتدخلي على اللي بعدها تسحبي اللفة وتخليها على الابرة، وبتاخدي الثلاث لفات مع بعض. فكده في السطر الجاي بقى عندنا مكان واحد لغرزة حشو واحدة بس، تمام؟ يعني اختصرنا غرزة حشو. بعد كده هنشتغل على كل غرزة حشو غرزة حشو. احنا كده اشتغلنا 2، فهنشتغل 8 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8، وبالاتنين اللي نقصناهم يعني كده اشتغلنا 10، ففاضل عندنا 2 هنختصرهم بنفس الطريقة. تدخلي على أول واحدة فيهم تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، وعلى اللي بعدها تسحبي اللفة وتخليها على الإبرة، وبتاخدي الثلاث لفات مع بعض. وبتشتغلي بقى بنفس الطريقة، بتروحي على غرزة الحشو وبتشتغلي منزلقة، وعلى السطر اللي بعده بتشتغلي تاني منزلقة. فكده احنا في السطر الجاي هيبقى عندنا رؤوس ل10 غرز حشو، يعني نقصنا 2. هتلفي الشغل وهتشتغلي بنفس الطريقة. هتنقصي أول غرزتين حشو، هتدخلي كده على أول غرزة حشو وتسحبي اللفة وتخليها على الإبرة، وعلى التانية تسحبي اللفة وتخليها على الإبرة، وبتاخدي التلاتة مع بعض. فكده نقصتي أول 2 وبقوا واحدة، تمام؟ فاحنا كده نقصنا أول 2 وكان عندنا 10. هنشتغل بعد كده 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6، وبالاتنين اللي اشتغلناهم يعتبر اشتغلنا 8 وعندنا 2. هنقصهم مع بعض كده. اخر 2 هناخد من كل غرزة حشو لفة ونسيبها على الإبرة وناخده التالت. فكده احنا اختصرنا اخر 2، وكده في السطر الجاي هيبقى عندنا رؤوس ل8 غرز حشو بس. هتدخلي كده على أول غرزة حشو تقابلك في السطر، وعلى غرزة الحشو اللي بعدها منزلقة، وبتلفي الشغل. وهنا هيبقوا عندنا في السطر اللي بعده رؤوس في 6 غرز حشو. احنا هنا كده بقى عندنا 8. هناخد أول 2 مع بعض، 1 2 بنفس الطريقة بننقص، فكده بقى واحدة بس في السطر الجاي. كده نقصنا 2، فهنشتغل 4. 1 2 3 4، وهيبقى فاضل عندنا 2، فهناخدهم مع بعض كده بنفس الطريقة في التناقص، تمام؟ وتظبطي ايدك كده عشان ما يطلعش الشغل عندك واسع، وتروحي جاية مثبتة السطر وطالعة للسطر اللي بعده. فكده احنا نقصنا بالشكل اللي انت شايفاه ده. بعد كده بتلفي الشغل، واحنا كده بقى عندنا 6 رؤوس ل6 غرز حشو، تمام؟ فهتدخلي على أول 2 وتعملي التناقص على أول 2، وبعد كده بتشتغلي غرزتين حشو. 1 2، هيبقى فاضل عندك غرزتين حشو بتشتغلي عليهم التناقص، اللي هو بتاخدي اللفة وتسيبيها على الإبرة، واللي بعدها بتسيبيها على الإبرة وتاخديهم مع بعض كده، تمام؟ فاحنا كده في السطر الجاي هيبقى عندنا رؤوس ل4 غرز حشو بس. هتدخلي كده على السطر اللي بعده منزلقة واللي بعده منزلقة، وتلفي الشغل، تمام؟ واحنا كده هننقص، وهيبقى عندنا غرزتين حشو بس في السطر اللي بعده. هتدخلي كده على أول واحدة وعلى التانية وتعملي التناقص، وهنا هتعملي تناقص على الاتنين اللي فاضلين. هتعملي كده تناقص على الاتنين اللي بعده، تمام؟ وهتطلعي بمنزلقة ومنزلقة، والمنزلقة اللي بعدها دي هتبقى على آخر سطر خلاص، تمام؟ في الجزء ده خلاص بقينا على آخر سطر. بتلفي، وكده فاضل لنا 2 بس. هندخل عليهم الاتنين كده وناخدوهم ونضيق ودنا بقى في الحتة دي، تمام؟ ناخدهم مع بعض كده، وكده احنا اختصرناهم مع بعض، تمام؟ بعد كده بتروحي جايه رايحه منزلقه على غرزة الحشو ومنزلقة على غرزة الحشو اللي بعدها، وكده احنا خلاص كده بقى عندنا واحدة بس، تمام؟ مبقاش عندنا غير الاتنين اللي خدناهم مع بعض. بناخدهم كده وبنروح على نفس المكان ونسحب اللفات التلاتة مع بعض. فكده احنا قفلنا بالشكل اللي انت شايفاه ده، تمام؟ وخلاص كده معانا، وبقى عندنا الجزء ده هيبقى عندنا كده مفيش بقى ايه بوز في السليبر، لان كده بقى عندنا الجزء ده مدور بالشكل اللي انت شايفاه، تمام؟ يبقى احنا كده خلاص قفلنا، وقفلنا على اخر في الجزء ده كده قفلنا على اخر واحدة عندنا. هتاخدي لفة على الابرة، تمام؟ وكده احنا خلصنا الجزء ده.
لو انت عايزة تشبكي السليبر الجزء اللي ورا ده بغرز حشو هتشبكيها، عايزة تشبكيها بإبرة وخيط هتشبكيها. انا كده بعد ما سحبت، بعد ما شديت الخيط كده هشده وهتكون مطولة الفتلة تمام، عشان هقفل بإبرة المنجد. انت بقى ممكن تقفلي بإبرة التقفيل او تقفلي بغرز حشو زي ما قلت. انا هنا كده طولت الفتلة زي ما انت شايفة وتنيتها على 2، يعني هخيط على فتلتين. ده كده شكل الشغل عندك، واحنا كده عايزين نقفل على ظهر الشغل تمام، فهنقلب السليبر ونشتغل على ظهره. وده كده هيبقى شكل الغرزة من الظهر زي ما انت شايفة كده تمام، وده كده شكل التقفيل من الظهر. انت هنا بتجيبي السليبر خلاص، احنا كده قلبنا على الظهر، يعني التقفيل ده هيبقى على الظهر. هتظبطي شغلك كده بحيث ان السطر يبقى قدام السطر بالظبط. وزي ما قلت لك الفتله عندنا هتبقى على 2، فهتدخلي كده على على بعد ما قفلنا خلاص اخر سطر عندنا، وهتخلي الفتله دي مش هتقصيها الا لما نثبت تمام. وبعد كده هتعدي كده وتروحي على السطر اللي بعده. هتروحي بعد كده بقى بنفس الطريقه دي كل سطر بتدخلي قدام السطر اللي قدام ده، لو انت هتقفلي بإبرة التقفيل، يعني هتقفلي بخياطة السطر قدام السطر اللي قدام، ونخليه على فتلتين برضو عشان تبقى ايه ماسكة نفسها. وهنا بقى بتقصي خلاص الخيط ده احنا مش محتاجين. هتفضلي شغالة بالطريقة دي وتكوني مظبطة السطر قدام السطر، فهتبقى شبه الأوفر كده تمام، السطر قدام السطر اهو. هتكملي تقفيل بنفس الطريقة لحد ما توصلي لأول سطر عندنا في البليسيه. ده كده هيبقى الشكل عندنا لما هنقلب على الوش، شكل الغرز اهي والسطور قدام بعض بالطريقة دي. ودلوقتي هنقفل جزء البليسيه. الجزء اللي في البليسيه عندك مرة بيبقى ارتفاع السلسلتين وقصاده بيبقى عندك العمود، فاحنا هندخل وعلى ارتفاع السلاسل تمام او العمود هتدخلي كده وهتظبطي بحيث ان هو يبقى السطر قدام اخر السطر، اول السطر قدام اخر، وبتقفلي بنفس الطريقة برضه تمام. وهتشتغلي بنفس الطريقة السطر كده تمام قدامه السطر اللي قدامه بتقفلي بنفس الطريقة تمام كده. فاحنا لما هنيجي نقلب هيبقى العمودين الاماميين قدام بعض. عايزة تخيطي اكتر من مرة يعني تعمليها مرتين كده على كل عمود ماشي تمام. هتكملي كده لحد اخر السطر. اخر السطر بعد ما قفلتي ولو بإبرة وبرضه لو بحشو هتبقي بنفس الطريقة كده، يعني هتبقي مظبطة الشغل بنفس الطريقة. هتدخلي كده في الاخر وتقفلي كده، وهنا بقى هتثبتي كده مرة او مرتين تمام. وترجعي كده تاني تعدي بالإبرة في الجزء ده كده عشان تقفليه كويس، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد ما قفلتي خلاص وثبتي الخيط ده كده ظهر الشغل عندنا، فبنقلب السليبر. وده كده بيبقى عندك الجزء اللي احنا قفلناه بالشكل ده، وعندك الشكل هنا اللي هو كان فيه بداية السطر ونهايته. ده كده الشكل عندنا بقى باين كأن فيه برضو عمود خلفي ما بين العمود الأمامي والعمود الأمامي. وده كده شكل السليبر بعد ما لبسته الرجل عشان يبان معانا زي ما انت شايفة شكله جميل والحمد لله مظبوط والغرز سليمة وجميلة. ده كده شكل السليبر، وانت طبعا ده كده المقاس 37 وممكن يلبس 38 و39 كمان. انا دلوقتي هقولك لو حبيتي تصغري المقاس عن كده او تكبريه هتعملي ايه. احنا عندنا السليبر بيتكون من 4 خطوات. اول خطوة فيهم هي الرقبة. فالرقبة انت عرفتي خلاص ان انت لو حبيتي تصغري او تكبري بتعملي السلسال بمقاس دوران الجزء اللي احنا بدأنا بيه اللي هو هيبقى رقبة السليبر، فده اللي تقدري تكبري وتصغري منه هو عدد السلاسل. والسطور برضو حبيتي تعمليها صغيرة اكتر من كده او اقل هتعمليها. تاني خطوة فيهم اللي هي الخطوة بتاعة الغرزة، واحنا عندنا الغرزة تكرار ل4 سطور، فانت لو حبيتي تصغري عن كده ممكن تكرري السطور دي 4 مرات بس او 3 مرات بس، فكده هيصغر معاكي تمام. لكن ما ينفعش تكتريها عن كده عشان لو كترتيها عن كده هيكبر بزيادة.
لو عايزة توسعي السليبر الخطوة التالتة اللي احنا كنا شغالين غرز الحشو على الحلقة الخلفية، فانت في الحالة دي لو حبيتي تكبري هتزودي على ال 12 سطر، اما لو حبيتي تقللي هتقللي عن ال 12 سطر. يبقى كده فاضل عندنا خطوة وهي اخر خطوة اللي بغرز الحشو، ودي برضو هتبقى ثابتة معاكي، وممكن لو حبيتي تعمليها بدل ما تخليهم 12 غرزة حشو اللي يربطوا الجزئين ببعض تخليها 9 غرز حشو او 10 زي ما تحبي. وكمان ممكن تغيري اصلا في تقفيلة الجزء اللي تحت بانك تشتغلي اعمدة بدل السطر اللي احنا اشتغلناه حشو ده، تشتغلي برضو رايح جاي بس تشتغليها اعمدة. ولما بتيجي عند الجزء ده تمام بتيجي بتلفي كده وتيجي عند الجزء ده بتقللي كده حوالي 6 أعمدة، تاخديهم كده كل عمودين مع بعض فهيقل معاكي في الجزء ده. وهنا في آخر سطر برضو هتقللي عمودين في عمود في الأول وعمودين في عمود في الآخر، وكل اللي هتحتاجيه ان انت هتشتغلي 3 سطور رايح جاي تمام. وبعد كده بقى بتقفليه خط خياطة من أوله لحد آخره. انا كده قلتلك لو حبيتي تصغريه او تكبريه، وبرده في حالة لو الخيط ارفع او الخيط اسمك. ولو الخيط معاكي سميك عن اللي انا اشتغلت بيه فممكن تخلي غرزة الباف من 3 اعمدة او من 4 تمام. انا كده خلصت معاكي فيديو السليبر، يا رب الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. لحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.